واش الاخوان صباح الخير عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، الطيارات ديالكم والحيوانات ديالكم والعائلات ديالكم يكونوا كلهم بخير وعلى خير وعلى احسن حال. تحياتي لكم فيما كنتم، كنشكركم على الدعم ديالكم للقناه، كنشوف لي كومونتير ديالكم، ميساجات في واتساب، ميساجات في فيسبوك، كنشكركم بزاف. واللي ما دخلش لاباج فيسبوك ديالي يدخل لاباج راه كاينه في صندوق الوصف، يدخلوا ليها وخليو لي لي جيم ديالكم لي كومونتير. تحياتي لكم الاخوان. وكيف ما عودناكم كل حد كنتحركوا في القريعه، كنشوفوا الاثمنه الطيور كيف ولات، كندوروا شويه مع الباعه المتجولين ونتلاقاو مع الاصدقاء. ما طولش عليكم الاخوان بزاف، يلا نتحركوا دابا وتحياتي الاخوان. اخوان هانتوما كيف ما كتشوفوا اليوم راه سوق القريعه اللهم بارك راه عامر، احنا ندخلوا ليه دابا. تحياتي وخليكم معنا الاخوان. اخوان هانتوما كيف ما كتشوفوا اول بياسه غنصوروها في السوق، اللهم بارك، بياسه ريسي سيف جون، اللهم بارك، بياسه زوينه تبارك الله. هانتوما كتشوفوا معنا لاطاي كبيره، الراس اللهم بارك زوينه نقيه. بالنسبه اخي انا باكا ديال 2019 كيف ما سمعتوا الاخوان، باكا 2019 انت واش تبارك الله راه واجده. الثمن ديالها تا هو 350 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان. انت هو دار الموزي ريسي سيف جون 350 درهم الثمن ديال الاخر. هانتوما الاخوان جينا عند الاصدقاء والاحباء. ها هو خويا ياسين، تحياتي. ها هو العشير ديالو السميه دريس، خويا دريس. ها هما الاخوان الولاعيه، تحياتي لكم الله يحفظكم الخوت. ها هو خويا ياسين جي واحد البياسه هنايا اللهم بارك كيف ما كتشوفوا معنا. عندنا البيض دومينو، بلون دومينو اللهم بارك، بياسات زوينين. هنا كلشي شنيبرات خويا ياسين ديال شهر 12 اخويا. تبارك الله كيف ما سمعتوا الاخوان، شنيبرات ديال شهر 12 اللهم بارك. كاين هنايا بلون دومينو، كاين شي بياسات صفرين، كاين لورونج، بياسات زوينين تبارك الله. كاين عين حمراء، كاين الساتشيني. كاين اللي بغى شي حاجه غنخليكم النمره ديال خويا ياسين، اللي بغى شي حاجه يتفاهم معاه الله ييسر لك الامور اخويا ياسين. بالنسبه للبيض شحال الثمن ديالو؟ 200 درهم اخويا. 200 درهم الخوت كيف ما سمعتوا. بلون دومينو اللهم بارك، بياسات نقيين هانتوما، ما كاين لا مرت لا والو، كلشي بياس ناضي اللهم بارك. بالنسبه للجون تا هو شحال الصفر الثمن ديالو؟ 140 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان. ثمن زوين اليوم، راه البيض طالع في السوق صراحه. تبارك الله ساتشينات بياسه هاهي اللهم بارك. الله ييسر لك الامور اخويا ياسين، الله يحفظك ليا. وتحياتي لكم الاخوان، الله ينصركم الله يحفظكم، شكرا بزاف. غنخلي لكم النمره ديال خويا ياسين، اللي بغى شي حاجه يتواصل معاه وتفاهم معاه، دير معاه مزيان خويا ياسين الله يحفظك. قول لهم النميره 93 67 79 96. الله ييسر لك الامور. هاي النميره الاخوان خليتها لكم، اللي بغى شي حاجه راه فيها واتساب يتفاهم معاه والله ييسر الامور والله يدير الخير. تحياتي اخوان. انا كيف ما كتشوفوا عندنا واحد البياسه ديال البينو اللهم بارك، هما بياسات زوينين كوبلا اخي هادو ياك كوبل تكرونتيو كيف ما كتشوفوا الاخوان، تكيرونتيو هنايا اللهم بارك، بياسات زوينين، لاطاي كبيره. كرون طاي هادو ولا نورمال؟ ياك سبانجل هادو كيسحبوا البينو في اللول. سبانجل الاخوان كيف ما قال لي الاخ دابا. داك سينجل ولا كبير؟ هذا سانجل فاكتور ياك، وهذا هذاك هو اللي دوبل فاكتور كيف ما سمعتوا اخوان. دوبل فاكتور هذا سانجل فاكتور اللهم بارك، بياسات زوينين. بالنسبه للثمن اخي انا يلا خديتهم. يلا شاريهم الله ييسر فيهم، قال حق بغا يشبيهم اللهم ييسر اخي، يلا خداهم الله ييسر فيهم اخويا واسمح لي. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا واحد الجحموميه اللهم بارك صحاب الولاعه، هاي نخليها تدوي على راسها. ولد العش هذا ياك؟ لا قرع، اصله قرع اللهم بارك. كيف ما سمعتوا الاخوان اصله قرع على الاخوان، عنده 4 سنين تبارك الله. انتم سمعوا اللهم بارك. الناس العشاق الجحموميه تبارك الله. كم بالنسبه للتليفون ديالك؟ 06 60 49 54 49. كيف ما سمعتوا الاخوان هاي النمره ديال الاخ اللي بغى البياسه هاي تبارك الله. سمعتوا كلشي على ودنيكم، اللي بغى شي حاجه غنخلي لكم النمره ديال الاخ وتواصلوا معاه والله ييسر الامور الله يدير الخير عشيري اللهم ييسر. اخوان هنايا عندنا واحد بياسات ديال لو بلون دومينو اللهم بارك كيف ما كتشوفوا معنا. هاهي البياسه الاولى تكوره عندنا هنايا، هما جوج تكوره تبارك الله، بياسات زوينين اللهم بارك كيف ما كتشوفوا معنا. جوج تكوره ولاد العام. خويا محمد بالنسبه للثمن، محمد الثمن ديال التكوره شحال؟ 300 درهم الاخوان كيف ما سمعتوا. التكوره اللهم بارك واجدين هما
اللي بغى شي حاجه اخ محمد راه كنعرفو، اللي بغى شي حاجه نتواصل معاه والله ييسر الامور والله يدير الخير الاخوان اللهم ييسر. 4 بياسات اللهم بارك كيف ما كتشوفوا 5 ياك لا 4 كاين هذه لاتشينو، هذه لاتشينو كاين 4 بياسات ديال الفول بادي وكاين واحد البياسه ديال الفيشر هنايا هي تحت اللهم بارك ليزان سيبارابل عين حمراء فيشر اللهم بارك العين حمراء وكاين هنا بياسه نورمال ديال البيروش. خويا محمد بالنسبه للفول بادي شحال الثمن ديالو؟ 150 بياسه 150 درهم الاخوان كيف ما سمعتوا بياسات تبارك الله زويونين. هاد البيروش نورمال الكرونطاي شحال كيقول فيه شحال؟ هذا بابا شحال؟ هاد الكرونطاي نورمال شحال؟ 150 تاخذ والله 200 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان الكرونطاي بيروش 200 درهم. هاد لاتشينو غتكون شي 130 درهم ياك؟ لاتشينو 130 درهم الاخوان. الفول بادي قال لك 150 درهم. بياسات المرضى تبارك الله بياسات زويونين والله يدير الخير. الصديق ديالي اسمه محمد يشعدو هنايا اليوم اللهم يسر. اخوان هنا عندنا واحد التكايه ديال المقنين اللهم بارك كيف ما كتشوفوا معنا بياسات تبارك الله زويونه. هو راه داوي في اليد ديال الاخ ديالنا 3 سنين اللي عنده ولد العش اللهم بارك. يلا خارج من كيف ما البداله، سمعتوا اخوان يلا خارج من البداله. هو باقي في الليد وكيهضر، اما لا تعلق ولا شي حاجه غيهضر اخرى. اللهم بارك يا اخي. بالنسبه لهذا قريه ولا اصله جدر ولا اصله قرع؟ لا هذا اصله ولد العش. ولد العش كيف اصله ما ولد سمعتوا العش. اخوان اللهم بارك ولد العش تبارك الله. نسبه الثمن بالنسبه للثمن عاطيني بيع وشرايه عاطيني 850 درهم. كيف ما سمعتوا الاخوان بيع وشرايه عطانا 850 درهم. اللي بغى شي حاجه تخلي النميره ديالك. ايه ماشي ها مشكل. هي النميره نخلي لكم الاخوان اللي بغى شي حاجه يتواصل معنا تكير اللهم بارك راه زويون. النميره 06 05 92 79 97 البرنوسي. كلشي قدامكم الاخوان اللي بغى شي حاجه يتواصل مع السيد والله يدير الخير الله يسر. الله يحفظك يا حبيبي، الله يجرب. احنا جينا عند واحد الاخ في قريعه داخل سوق قريعه كيف ما كتشوفوا الاخوان. عنده واحد الكوبرا اللهم بارك زويونه. هي اوبا اللهم بارك اوبا موزايك جون هادو ياك كيف ما كتسمعوا الاخوان. اوبا موزايك جون شنيبرات اللهم بارك هما بياسات تبارك الله زويونين. لاطاي كي دايره اللهم بارك. اخي بالنسبه لهادو شنيبر اش ياك؟ شنابر بالنسبه للثمن 600 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان. كوبلا 600 درهم الثمن ديالها. بياسات تبارك الله راه زويونين لا فورم زوينه ما كاين لا مرض لا والو راه كلشي باين في الصوره والله يدير الخير اللهم يسر الامور. اخوان حنا جينا عند خونا انور هو جا عندنا القريعه اليوم تلاقينا معاه اللهم بارك. جي بياسات زويونين كيف ما كتشوفوا معنا. عندنا هنايا واحد البياسه موزايك روج اللهم بارك. هذا الموزايك روج نتيو ولا تكايه؟ نتيو الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا. صون باك ياك ما كاينش فيها الباك. ما كاينش فيها الباك كيف ما شفتوا الاخوان. الثمن ديالها الثمن ديال 300 درهم 300 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان. بنت العام بالعام. بنت العام الاخوان موزايك روج راه ما واخداش كونتاكس مازال مزيان تبارك الله كيف ما سمعتوا الاخوان. هذا هو الثمن ديالها. عندنا هنايا واحد اوبال موزايك جون ها هو اللهم بارك. خويا انور راه معروف بلي راس معروف بالكركاع واللوز. الله يكبر بخويا الله يحفظك. واحد اوبال موزايك جون تبارك الله تكير ياك تكير وجويجه جاسبي اللهم بارك. تكير هذا هو اوبال موزايك جون. هنا عندنا جويجه جاسبي اللهم بارك ها هي تبارك الله. 2020. هذيك تشتها معاك السيمانه اللي فاتت ياك؟ لا اخرى واحده اخرى تباعش هذيك تباع. تبارك الله. راه البياس اللهم بارك موجود خويا انور. واللي بغى شي حاجه راه عنده كلشي. كاين اوبال بلاطا كاين ريسيسيف راه يلاه باع واحد البياس ديال الريسيسيف. اللي بغى شي حاجه غنخلي لكم النمر ديالو والله يدير الخير اللهم يسر اخويا يا انور. رب. هنا عندنا واحد البياسات ديال ليزانس الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا تبارك الله. بياسات زوينين. كاين الفيشر كيف ما كتشوفوا هنايا كاين الفيشر اللهم بارك. بياسات زوينين. بالنسبه للثمن ديال هادو الثمن شحال؟ 150 درهم 450 بربعه كيف ما سمعتوا الاخوان بربعه بهم 450 درهم الاخوان. ثمن مناسب والله الا ثمن تبارك الله زوين الله يدير الخير اللهم يسر الامور. اخوان احنا جينا عند خويا عبد الغني. الغني على التعريف كما كتشوفوها وانتم راه جايب بياسات تبارك الله بزاف.
عندو هنا واحد البياسات ديال ريمبو اللهم بارك كيف ما كتشوفوا معنا مستوى تبارك الله زويون. بالنسبه خويا عبد الغني الريمبو ما بين تالي الثمن الريمبو كيدير 800 درهم الكوب. كيف ما سمعتوا الاخوان الكوبله من 800 درهم حتى 1000 درهم هما تبارك الله بياسات زويونين اللهم بارك ريمبو. وهنايا كاين واحد البياسات كيما تشوفوا فول بادي زوينه هذه مع فول بادي مع ذكر الريمبو. كيف ما سمعتوا فول بادي وذكر الريمبو يخرج اش ديال الريمبو. الثمن ديالها حتى هي 700 درهم الاخوان كيف ما سمعتوا. نمشيو فول بادي وذكر الريمبو هما البياسات اللهم بارك. كلشي كاين بيرسوناطا كاين الكالوبسات اللي بغى شي حاجه كيف العاده نخلي لكم النمره ديال خويا عبد الغني. الله يسر الامور اخويا عبد الغني والله يدير الخير. شكرا بزاف الله يحفظك الله يحفظك خويا عبد الغني. اخوان حنا جايين عند خويا محمد خويا محسن قالوا لي تيباراو الكالوبسات اجي نشوفوا لكم. نشوفوا خويا محمد تحياتي بعد اول حاجه مرحبا بكم في لاشين يوتيوب يوسف جيو. نتوما كاين هنايا بياسات ديال الكالوبسات حبشيه اللهم بارك كيف ما كتشوفوا. كاين هنايا بيروش دوينا عليهم انت يا خويا محمد. زادوا راه شكون عندهم شي دوم ياك تقريبا شهرين هاد الكالوبسات كيف ما سمعتوا اخوان الكالوبسات عندهم شهرين تقريبا. الفاس بلون هذه كاينه نتوما حبشيه كاين كيف ما سمعتوا اخوان كاينه نتوما حبشيه وجوج فيس بلون عندهم شهرين تقريبا. عندي شي حاجه ديال الدريساج ياك كاينين وليدات اللي بغى شي حاجه دريساج الاخوان راه كاينين وليدات خويا محمد. انا نخليكم النمره ديالو وتواصلوا معاه. بالنسبه للثمن اخويا ديال الفيس بلون 310 درهم كيف ما سمعتوا 310 درهم الفيس بلون. بالنسبه للحبشيه ديال 280 درهم ياك 280 درهم الاخوان. بالنسبه للبيروش نورمال شحال الثمن ديالو خويا دون تشاوي راه كلهم متشاوي ما بين ثاني ما بين 70 درهم و 80 درهم اخوان. الله يسر اخويا محمد. المهم راه حنا نخليكم النمره ديالو فهمتيني. غنخلي النمره اللي بغى شي حاجه غيتواصل معاك وعندك واتساب فيها ياك. المهم راه عنده واتساب فيها اللي بغى شي حاجه يتواصل معاه. راه عنده كالوبسات عنده وليدات الدريساج كلشي موجود عنده الله يسر الامور. انا خويا محسن ها هو جيب شي بياسات ديال الفيشر كيف ما كتشوفوا معنا اللهم بارك بياسات زويونين. نتوما هذه كوبله وهذه كوبله كيف ما سمعتوا الاخوان. هنا كاينه كوبله الاولى كوبله الثانيه ديجا خدامين كيف ما سمعتوا الاخوان ديجا خدامين هاد الكوبلات. بالنسبه للثمن الكوبله الاولى هذه 400 درهم بجوج كل واحده ب 400 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان. كل كوبله ياك الكارانتي الاخوان كيف ما سمعتوا كل كوبله ب 400 درهم. نعم اخويا محمد ياك. وبالراكات اللي بغى شي حاجه راه كيصايبهم خويا محسن. نتوما هادو الصنادق ديال ليزانس وكرون بيروش كيف ما سمعتوا الصنادق ديال ليزانس وكرون بيروش. نتوما راه تبارك الله خدمه زويونه والله الا خدمه زويونه ديال المنداره عندي ديال تيروش سلم جابس كلاسيك تبارك الله. هذا عود غليظ فهمت. لكن ما كنديرش. بالنسبه للثمن ديال هذه 60 درهم 60 درهم الاخوان كيف ما سمعتوا. هي المنجر ديالها كلشي ديالها والله الا خدمه زويونه خدمه تبارك الله مصروعه والله الا تبارك الله عليك. ما عندي ما يدير اخويا الله يسر لكم الامور الله يسر الامور. وتشرفت ما يدويش معاكم وحق الله شرف لي نجي عندكم وجبوا لي يجيو عندي وحق الله. المهم اخوان نخليكم النمره ديال الاخوان تحياتي لهم. انا نخليكم النمره ديالهم الله يدير الخير والله يسر الامور. بالنسبه للنميره الاخوان انا نخليكم النمره ديال خويا محمد بوحده والنميره ديال خويا محسن بوحده. خويا محمد يبغى شي وليدات الدريساج قول لي النميره 53 61 23 36 عاود لينا 53 61 23 36. كيف ما سمعتوا الاخوان هاي النميره ديال خويا محمد. خويا محسن تا هو يخلي النميره ديالو خويا النميره خويا 10 44 47 43 جميع الانواع ديال الصنادق كنصايبوا. صافي انت راه تبارك الله راه محسن بلا ما ندوي عليه الحرفه اللهم بارك. اللي عنده كالوبسات اللي عنده بيروش اي حاجه كيصايب الصنادق ديالها. اختصاصي في هذه الصنادق عاودنا النميره خويا محسن 10 44 47 43. هاي النميره الاخوان خليتها لكم ديال خويا محمد وخويا محسن اللي بغى شي حاجه يتواصل معاهم والله يدير الخير. ومرحبا بكم في لاشين يوتيوب يوسف جيو دخلوا تابونا الله يحفظكم اخوت تحياتي لكم والله يدير الخير الله يحفظك خويا الله يسر لكم الامور. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا القريعه راه مع كاع الحيوانات وكاع الطيور. احنا خونا جايين عند خونا عماد. هانتوما عماد العسكري معروف راه قلت لهم في الاول في الفيديو. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا السنجاب ها هو اللهم بارك كيف ما كتشوفوا معنا. هانتوما كان كيبان لكم مزيان راه مدريسي اللهم بارك. نوريهم ولا بلاش. ها هو خويا عماد
تحيه لك خويا عماد. راه الواحد المغيورين على هاد الولاعه، راه كيغير على هاد الولاعه، وراه وصل بزاف د الميساجات ليا في البريفي بلا ما يوريه يقولوا لكم. والله الا وصل لي بزاف ديال الميساج. الله يحفظك خويا عماد، والله ييسر لك الامور. حنا بغينا نزيدوا بها لقدام. الله يحفظك، هذا الشيء اللي كاين. بعدا راه مبقى عارف والو، تلقى داوي خاوي على والو. ما بغيناش نكونوا حنا تابعين الموجه ديال الهضره خاويه. هذاك الشيء اللي كاين. الناس الا بغات تدخل شي فيديو بغات تدخل تتفرج ولا هذه تدخل تشاهد اخويا. علاش هذاك الشيء ديال الحلقه ما عندنا ما نديروه. صح خويا عماد، اللي غنستافدوا الناس. كاين ناس مبتدئين بغاو معلومه، داك الشيء اللي كاين. حتى هو الا بغا يدخلوا ان شاء الله الولايه يكون عندهم درايه، ما يكونوش متطفلين، ما يبقاوش شي مشاكل سلبيه. وراه خويا عماد من الغيورين على سوق قريعه، والله الا من الغيورين، وراه عنده جمعيه، راه هو رئيس الجمعيه. اللي بغى ينضم ليها مرحبا بياك، مرحبا باي واحد اخويا. المهم ياك اخويا دابا مسدود ياك. المهم نخلي النمره ديالك، اللي بغى شي راه عنده الشين يوتيوب، اللي بغى يدخل يتابونا معاه. سميه ديال الشين خويا عماد، سميتو عماد العسكري. عماد العسكري، مربي جميع انواع الطيور وجميع انواع الحيوانات. اللي عمرك شاف بنادم راه عنده. ها انتم الاخوان، الله ييسر لك خويا عماد، الله ييسر لك امور، الله يحفظك ليا. تحيه لك، الله يحفظك، الله ييسر الامور. اخوان واخواتات، حنا جينا عند واحد الاخ سميتو عماد العسكري، الغني عن التعريف في القريعه. واحد كيجيب بياسات اللهم بارك زوينين كيف ما كتشوفوا معنا. هنا عندنا بياسات ديال الموانو، كاين البيروش نورمال، كاين سبانجل، كاين الفول بادي. اللهم بارك، راه كل سيمانه كيجيب بياسات زوينين. خويا عماد تحيه ليك. هاد البياسات ديال الموانو شحال عندهم تقريبا خويا عماد؟ هاد البياسات ديال الموانو بس الكوبله شحال كتشري؟ كاين موانو كاين لي الزاغره ياك بادا دوش بادا ريمونداران ياك. كيف ما سمعتوا اخوان، كاين هنا البادا والمونداران. شحال الكوبله ما بين كالين؟ بالنسبه للطفرات، بالنسبه لهادشي ديال الطيور، الاثمنه تتشابه على حسب النوعيه ديال الفرخ والطير والحجم والالوان. فهمتك خويا عماد، الله يحفظك ليا خويا عماد. كيف ما كتشوفوا هنا راه بياسات تبارك الله زوينين عنده. ما والله يدير الخير. اللهم يسر خويا عماد، الله يسر، الله يحفظك ليا.